كاين بزاف لي سيمبتوم والاعراض اللي يقيسوا لو تيب ديجستيف. كاين لي فوميسمون، كاين لو ريفلو ولا الحريق، كاين لي دولور، لي بالونمون تنفخ، كاين لا كونستيباسيون، كاين لا دياري. في هاد لا فيديو راح نهضر على لي ميديكامون اوتيليزي كونتر هادو لي سيمبتوم. دونك تبع معايا. بون اون سي كو لو ريون تاع لي ميديكامون غاسترو كبير بزاف ويبان الناس كاع يبان لهم معقد، ولكن كيما نقول دائما سي اون كيستيون دورغانيزاسيون. لو كان تنظم روحك ومع الوقت كلشي يولي يبان لك ساهل. بون لا فيديو راح نقسمها اون 6 بارتي، راح نهضر على شاك سيمبتوم ولي ميديكامون اللي يمدوهم لهذاك لو سيمبتوم. Donc ça soit les vomissements, les reflux, les douleurs, les ballonnements, la constipation, la diarrhée. Donc بلا ما نطول نبدا ديريكتومون لي ميديكامون اللي يستعملوا اون كاد فوميسمون. دونك الحاجه الاولى اللي تجيك في البال كي نقول فوميسمون هي فوميتاب، سي ان كومبليمون اليمونتير. لو بروميير اللي جاب لي ربي لازم تكونسييه باسكو سي ان برودوي ناتورال، ولي برودوي هادو ناتورال الا ما ينفعكش ما يضركش. وثاني يمدوه في كاع لي كا تاع لي فوميسمون، يمدوه لا فام اونسانت، يمدوه في لو مال دو مار، يمدوه الناس اللي يديروا شيميوثيرابي ولا اي واحد عنده اون غاسترونتيريت معها لي فوميسمون. لا بوزولوجي تاعو 30 مينوت افون لي ريبا جوسكا 3 فوا بار جور، ونلقاوه اون سيرو ولا اون كومبريمي. لا دوزيام موليكول اللي يمدوها لي فوميسمون هي لا دومبيريدون، نلقاوها في لي نون كوميرسيال ولا لي جينيريك سو لي نون تاع موتيليوم ولا دومبيرون ولا دومبيريدون بي جي ال ولا دومبيريد. فورم غالينيك تاعها نلقاوها اون كومبريمي 10 ملغ ولا اون سيرو ثاني. لو مود دومبلوا تاعها ناخذوها 15 مينوت ا 30 مينوت افون لي ريبا. il faut pas dépasser 5 jours. الا ما راحلوش اعراض تاع القيا 5 ايام هو ياخذ في دومبيريدون، لازم له اون اكسبلوراسيون على القيا تاعو. دونك ديروا في بالكم بلي لازم il faut pas dépasser 5 jours دومبيريدون. une autre molécule pour le vomissement كاين لو ميتوكلوبراميد. الميتوكلوبراميد نلقاوه سو لي نون تاع كرامبيرون ولا كلوبراميد ولا بريمبا. لي فورم غالينيك تاعو اون كومبريمي 10 ملغ اون سيرو ولا ميم انجيكتابل. لو مود دومبلوا تاعو كيف 15 à 30 مينوت افون لي ريبا. وثاني كيما لوطر il faut pas dépasser هادوما لي موليكول il faut pas dépasser 7 jours. c'est des traitements symptomatiques نستعملوهم برك على جال القيا. لا بروشين موليكول هي ميتوبيمازين اللي نلقاوها في المارشي سو لي نون تاع فوغالون ولا ميم فوغاليس. لي فورم غالينيك كيما فوغالون تلقاوها سي دي سوبو وفوغاليس تلقاوها سي دي ليوك. دونك دي كومبريمي تحطو تحت اللسان وكيما الاخرين. دونك 15 à 30 minutes avant les repas و ne dépassez pas les 7 jours. لا دانيير موليكول اللي نهضر عليها على بور لي فوميسمون هي سيترام، ميديكامون اللي تلقاوهم كومبريمي 4 ملغ و 8 ملغ، ويمدوه بزاف للناس اللي تجيهم اعراض تاع لي فوميسمون مور ما يديروا لا شيميوثيرابي. الوغ لا دوزيام كاتيجوري هي لي ميديكامون اللي نستعملوهم بور لو ريفلو اي لي برولور غاستريك. لا بروميير موليكول اللي نهضر عليها هي اوميبرازول. الوغ اوميبرازول نلقاوه سو لي نون دو موبرال ولا بروتون ولا لوماك ولا زيمور ولا اونتاغ، فيه بزاف لي جينيريك. دونك لي فورم غالينيك تاعو نلقاوه اون 10 ملغ، سي دي جيلول دو 10 ملغ ولا 20 ملغ. الوغ هذا الميديكامون سي ان اي بي بي. اي بي بي شنو هي؟ انيبيتور دو لا بومب بروتون. بون واش يدير هو ينقص في لاسيديتي تاع لي ستوما، دونك ينقص في هذيك الحموضيه تاع لي ستوما، ويمدوه ان جينيرال للناس اللي عندهم لو ريفلو وثاني اللي عندهم لي زولسير ولا الحريق اللي يصرى. كي ناخذوا لي زايا ناس لي زونتي انفلاماتوار نون ستيرويديان اللي درت عليهم فيديو بزاف شابه، اللي ما شافهاش يروح يشوفها مور هاد لا فيديو. وثاني بور لي لوميبرازول ولا لي زي بي بي اون جينيرال، الا كان المرض تاعك فيمر دونك يتكيف، قولوا بلي لازم تحبس ولا تنقص في الفتره تاع الدواء تاعك باسكو النيكوتين هذيك راح تزيد في الحموضه تاع ليستوما وراح تاثر على لو فونكسيونمون تاع الدواء تاعنا. تانيك بور لوميبرازول اللي ديكونسيي بور لي جون اللي ياخذوا بلافيكس، وتانيك اللي ديكونسيي بور لا فام اللي ترضع. بور لا فام اونسانت elle peut l'utiliser si c'est nécessaire. donc le mode d'emploi تاعو en général c'est une gélule le matin à jeun وحده صباح على الفراغ. sinon il a ياخذوا plusieurs fois par jour، ياخذ 30 مينوت قبل الاكل. لا دوزيام موليكول هي لانزوبرازول اللي نلقاوها سو لي نون تاع ايزوبروتون ولا زوبرا ولا لونزار. سي دي جيلول 30 ملغ، سي ان اي بي بي كيما بروتون. دونك بور لانديكاسيون لي كونتر انديكاسيون لو مود دومبلوا سي لا ميم شوز. هذا ثاني لازم ما نمدوش للناس اللي ياخذوا لو ميثوتريكسات. الوغ لوتر اي بي بي اللي نهضر عليه هو ليزو ميبرازول، نلقاوه سو لي نون تاع انيكسيوم ولا ليزينوكس ولا كينزوبرازول ولا ايزوغال. لي فورم غالينيك تاعو سي دي كومبريمي ا 20 ملغ ولا 40 ملغ. لا ميم شوز سي ان اي بي بي كيما اوميبرازول. دونك pour les indications, le mode d'emploi, les contre-indications, c'est la même chose. Le prochain médicament pour les reflux, l'alginate de sodium.
plus le bicarbonate de sodium. تعرفوه sous les noms de Gaviscon ou la Nobac ou la Peptidac ou la Gastrium ou la Gatimox. Donc نلقاوه en sirop ou en sachet buvable comprimé à sucer. Alors c'est un antiacide local, il va former un gel. شغل هذاك هو اللي يفرش l'estomac كيما لا بوبليسيتي تاعو القديمه الا تشفاو لها هذيك تاع كي لي بومبي يدخلوا يديروا هكذايا يطفيو النار اللي في ليستوما يدير ان جيل فيسكو فوق ليستوما باش ما يخليش الكونتوني تاع ليستوما يطلع ويصرا لك لو ريفلو هذاك. دونك il faut savoir que هذا الدواء il va diminuer l'absorption تاع d'autres médicaments. دونك الا تاخذوا مع d'autres médicaments il faut espacer par 2 heures. الا شربت غافيسكون لازم تستنى ساعتين باش تشرب دواء واحد اخر باسكو لابسوربسيون تاعو راح تكون ناقصه. بور لا فام اونسانت ولا فام اللي ترضع نورمال يقدروا يشربوا لو غافيسكون بور لي ريفلو تاعهم. سينون لو مود دومبلوا تاعو يتشرب ابري لي روبا وثاني كيتشرب في الليل او كوشي كي تجي راح ترقد. لوتر موليكول اللي تكزيستي هي لو مالوكس سي ليدروكسيد d'aluminium مع ليدروكسيد دو مغنيسيوم. سي ان انتي اسيد و سي انتي ريفلو انتي اسيد سي لا ميم شوز. دونك جوست بور مالوكس لازم il faut pas تمدوه اللي عندهم une insuffisance رينال وثانيك ما تمدوش لي فام اونسانت. لو مالوكس يتاخذ لو مود دومبلوا تاعو يتاخذ برك au moment des douleurs. الى سور بلاص بدات تحرقك ليستوما ولا صرالك كان ريفلو تقدر تشرب مغرفه مالوكس. ثاني اكزيستيو دي كومبريمي اسوسي sous le nom de ريني. هذوك ثاني عندهم لي ميم كونسيبت كو les anti-acides ou les anti-reflux اللي هضرنا عليهم. Alors maintenant pour les douleurs en général c'est des spasmes. وكي نقول لكم des spasmes شكون الاول اللي يجيكم في البال؟ Bien sûr c'est le spasfon. La DCI تاعو c'est fluoroglucinol. Les vasospasmes وكاين ثاني fluoroglucinol BGL ولا fluoroglucinol MM ولا fluoroglucinol UP. عنده plusieurs génériques نلقاوه sous forme de lyoc. Les lyoc هادو ça veut dire c'est des comprimés orodispersibles اللي يحطوهم تحت لسانهم يذوبوا en 80 mg ou 160 mg. ونلقاوه ثاني en injectable وثانيك نلقاوه اون سوبو. الور هذا لونتي سباسموديك دونك يلوت كونتر هذوك لي كونتراكسيون انورمال دونك هذوك لي موفمون لا اراديين تاع لي موسكل. دونك سي لونتي سباسموديك انتستينال دونك تاع الكولون وثانيك سي لونتي سباسموديك ثانيك تاع الكليه وثانيك سي لونتي سباسموديك جينيتال. دونك يستعملوهم في بزاف الحالات. لو مود دومبلوا تاعو هي كي يكونوا عندك لي دولور دير زوج حبات تحت لسانك ولا دير اون انجيكسيون. الور لا بروشين موليكول اللي تعرفوها تانيك سي تريميبوتين. بون نعرفوه سو لي نون دو ديبريدا ولا تريميبوتين بي. عنده دوتر جينيريك نورمالمون. لي فورم غالينيك تاعو تلقاوه اون كومبريمي 100 ملغ ولا 200 ملغ وثاني نلقاوه اون سيرو. هذا الخدمه تاعو il va régulariser la motricité تاع الانتستان. راح ينقص هذوك لي دولور ويخلي الامعاء تخدم طبيعيا. لو مود دومبلوا تاعو سي 3 فوا بار جور وما يهمش الا قبل ولا مور الماكله. ديروا في بالكم بلي السيرو الي انتردي للناس لي موان دو 2 ans. لا بروشين موليكول اللي نهضر عليها سي لا ميبيفيرين. نعرفوها سو لي نون دو نورمالمون دو سباتالان ولا دو سبافيرين. عنده ثاني دوتر جينيريك. لي فورم غالينيك تاعو سي لي كومبريمي à 100 ملغ et 200 ملغ. هذا سي ان انتي سباسموديك لي ريلاشي لي موسكل تاع لو تيوب ديجستيف. دونك نستعملوه في لي دولور و لي زانكونفور. دونك واحد يقول لك تجينيني هنايا ستريجيني نستعملوه في هذاك الحاله. الاستعمال تاعو دو سباتالان يمدوه نورمالمون 2 à 3 كومبريمي افون لي روبا. دونك قبل الاكل ياكلوا باش مور ما يتناول الوجبه ديالو ما يصرالوش هذاك ما يتجيناش كي يكون يدير في عمليه الهضم. شايف لا بروشين موليكول بريسك كيما اللي فاتت سي لا بينافيروم. نعرفوها سو لي نون دو ديسيتال ولا بيناتال ولا كاين دوتر جينيريك. كاين اون كومبريمي 100 ملغ. سي ان انتي سباسموديك دونك نفس لو كونسيبت كيفاش ينقص لي دولور تاع التوب ديجستيف. بصح هذايا في لو مود دومبلوا تاعو لازم تعرفوا باللي يتشرب 1 à 2 fois par jour او ميديو دي روبا وسط الاكل مع كاس كبير تاع الماء. باسكو فيه الريسك انه لو كان هذاك لو كومبريمي يقيس لو سوفاج يقدر يجرح المعده ولا يجرح لو سوفاج. بروشان ميديكامون اللي يستعملوه لي دولور هو بيديليكس. سي دي ساشي ا 3 غرام. سي ان بونسمون ديجستيف. اذا كاين ان ديريغلومون في الانتستان يسقمو ويخلي الانتستان يمشي نورمالمون. لو مود دومبلوا تاعو لازم تاخذ ان ساشي 3 فوا بار جور اون دور دي روبا. دونك بعيد على وجبات الاكل ولا جوست افون ما ياكل. لو تريك سي كو هذا الدواء راح يديمينوي لابسوربسيون تاع دوتر ميديكامون. لازم تستنى ساعتين مور ما خديت بيديليكس
باش تشرب الدواء ديالك. عندنا ان اوتر ميديكامون بور لي دولور سي لو تيمونال ولا لو فيسيرالجين، هذا ثاني نستعملوه لي دولور تاع الانتستان. عندنا ثاني دي اسوسياسيون كيما ميتيوسباسمين ولا ميتيوكزان، هادو ما تلقاهم سي دي اسوسياسيون انتر ان انتيسباسموديك بلس دان بونسمون غاستريك. دونك باغ اكزومبل في ميتيوكزان لا ديسي تاعو سي فلوروغليسينول سي ان انتيسباسموديك مع سيميتيكون c'est un pansement gastrique, c'est un pansement digestif. Générique تاع ميتيوكزان نلقاو سيميكزان ولا ميتيولاكس. دونك une question تاع انديكاسيون كونتر انديكاسيون مون دومبلوا، دونك كيما لي زوتر ميديكامون اللي تلقى فيهم ان انتيسباسموديك و ان بونسمون. الوغ قبل ما نكمل لي زوتر سيمبتوم ولي ميديكامون، الا راكم تستفادوا من هاد لا فيديو ديروا لنا جيم ودعوا البابا راهو مريض، دعوا له بالشفاء، وثاني بارطاجي هذه لا فيديو مع كالكان اللي تو بونس راح تعاونو. ندوز ديريكتومون لي ميديكامون تاع لي غاز ولي بالونمون. الوغ اون جينيرال لي غاز لي بالونمون اون جينيرال لو ميور تريتمون سي لو شاربون اكتيف ولا لو شاربون فيجيتال. وهاد لي ميديكامون ولا هاد لي برودوي اون جينيرال سي دي كومبليمون اليمونتير. دونك لو كان نبدا نديطاي مانيش راح تخلص هاد لا فيديو، كاين بزاف كيما او كاربون ولا شاربون بلس ولا بيو شاربون ولا شاربون فيجيتال ولا ايفي ديجيست ولا كالما غاز ولا ديجير ستيم ولا لي تيزان اونتي غاز. بالك نهضر عليهم الا درت اون فيديو وحدها على لي كومبليمون اليمونتير. لو تريك اللي لازم تعرفوه بارابور لهاد الادويه ولا لي غاز لي بالونمون سي لو كونساي اللي تمدوه لو مالاد مور ما تبيعوا له هادو لي برودوي. صادير كو الا جاكم المالاد ويشكي بزاف من لي غاز لي بالونمون، بون هو لوجيكمون راح يستنى منكم انه تمدوا له دواء يسولاجي له هادو الاعراض. نقولوا باغ اكزومبل نبدلو شاربونال بلس، مي لو تريك سي كو الدواء هذاك كي يشربوا المرض ويخلص له البواطه راح يرميها، مي بصح لو كونساي اللي تمدهولو راح يقعد. الي امبورطون انو تقولوا لي غاز لي بالونمون هادو يجوا من الريجيم ديالك، سي كو حب يقول لازم تسقم لي زابيتود اليمونتير تاعك. اسكو انت تاكل بالزربه، اسكو تريح، اسكو كي تاكل وتكونيكتي ولا تاكل وتفرج في لا تيلي، اسكو تاكل بالوقفه ماشي بالقعده، اسكو تمضغ مليح الماكله تاعك، وشنو تاكل. الى باغ اكزومبل الخبز والغازوز يديروا لك لي غاز، نحيهم من الريجيم تاعك واللي كل حاجه فيها لي فيبر، كل البيطراف فيه بزاف لي فيبر، كل لي صالاد. ما لازمش تكون جونتي بزاف مع المرض تاعك، باسكو كي تقول له لا فيريتي انت ما لي يشفع لو كونساي تاعك. كي يخرج يشرب دواء صح يتسولاجا، مي بصح يقول في بالو باللي او صح عطاني ان بون كونساي، صح مانيش ناكل مليح، صح راني ناكل بالزربه، راني ستريسي في الماكله تاعي، لازم نسقم الماكله تاعي ونسقم لي زابيتود اليمونتير تاعي. دونك هذاك هو جاب لي ربي، هذا هو الصح اللي لازم تعرفوه دو كوتي كيستيون غازي بالونمون. دونك لي زوتر هادوك لي كومبليمون اليمونتير بتاتر نهضر عليهم في نوتر فيديو. الوغ اون باس لي ميديكامون تاع لا كونستيباسيون، يونا بوكو. دونك نبداو باللاكتولوز. اللاكتولوز نعرفوه سو لي نون تاع ايزيلاكس ولا دوفالاك ولا ايزولاكت ولا انفالاك ولا ميم لاكتوناد. لي فورم غالينيك تاعو نلقاوه اون سيرو ولا اون ساشي بوفابل. هذا لو لاكتولوز سي ان لاكساتيف اوسموتيك، ماهوش يجيب الماء للكولون ولا للانتستان باش الحاله تولي ليكيد، باش يسيي هذاك لا كونستيباسيون تروح. لو مود دومبلوا تاعو 1 à 3 fois par jour de préférence au même moment، ولا فام انسان تقدر تاخذو. كونتر انديكاسيون تاعو سي كو اللي عندهم بزاف المشاكل في الكولون تاعهم، باغ اكزومبل عندهم لي زوكلوزيون ولا عندهم لي مالادي انفلاماتوار ولا عندهم دي دولور ريبيتي بزاف دورون لونطون، لازم يشوفوا الطبيب قبل ما يشربوا الدواء هذايا، بالك لازم لهم اون اكسبلوراسيون. لو بروشان ميديكامون سي فورلاكس، لا ديسي تاعو ماكروغول 4000 ولا بي او جي 4000 ولا بولي ايتيلين غليكول 4000. بون نعرفوه سو لي نون دو فورلاكس، برolax ولا كونستيلاكس. لي فورم غالينيك تاعو سي دي ساشي دو 10 غرام ولا 4 غرام، سي لو ميم كونسيبت كيما لي قبلو. سي ان لاكساتيف اوسموتيك، دونك ياتيري الماء للكولون باش الحاله تولي ليكيد et elle se dégage facilement. Le mode d'emploi تاعو c'est 1 à 2 sachets le matin. Le prochain médicament c'est ponctuel. La DCI تاعو c'est picosulfate de sodium. C'est des gouttes. هذا c'est un laxatif stimulant. Ponctuel نستعملوه لمدة قصيرة maximum 1 semaine، ما تزيدوش باسكو فيه بزاف اعراض جانبيه. لا بوزولوجي تاعو c'est 16 à 30 gouttes pour les adultes le soir. تمدوه في الليل باسكو
الريزلتا تاعو يكون على 6 ولا 8 اور. لي كونتر انديكاسيون تاعو ما تمدوش لا فام اونسانت، وما تمدوش للناس اللي ياخذوا لي زونتيبيوتيك، وما تمدوش للناس اللي ياخذوا لي ديوريتيك. بروشان ميديكامون كونتر لا كونستيباسيون سي ليزوفين سيرو. دونك سي لويل دو بارافين. هو هذا الشغل يكون عباره عن زيت، دونك سي ان لاكساتيف لوبريفيون، دونك راح يرطب المحتوى تاع تيوب ديجستيف. لو مود دومبلوا تاعو مليح تشربوا لو ماتان اجان. هذا ليزوفين ينقص من لابسوربسيون تاع لي فيتامين. دونك الا واحد يشرب لي ملتي فيتامين ما تمدلوش ليزوفين، سينون قولوا يحبس لي ملتي فيتامين ويشرب ليزوفين بوندون اون سيمين ولا ومن بعد باش يعاود يشرب لي فيتامين تاعو. الور عندنا ثاني لا غليسيرين سوبو. نلقاو لا غليسيرين سوبو بور لي زادولت و بور لي زونفون بور لي نوريسون. هادي واش دير الستيمول لي كونتراكسيون تاع لو ريكتوم. دونك ليفي تاعها يكونوا 30 مينوت ولا يمدوها لي فام اونسانت، يمدوها تانيك للناس اللي راح يديروا اون اندوسكوبي. مي بصح هاديه الفو با فريمون تستعملوها بزاف، باسكو لو كان تستعملوها بزاف راح يروح هذاك لو ريفلكس ناتورال. اي بور ريستي دون لو ميم كونسيبت كاين ثاني لاكساديل سوبو عنده ثاني لو ميم ايفي. عندنا ثاني دي توب ريكتال كيما ريغولاكس ولا نورمالاكس ولا نورغالاكس، هادو ثاني عندهم لو ميم كونسيبت يستعملوها كونتر لا كونستيباسيون ولا بور بريباري ان باسيون بور ان اكزامان اندوسكوبيك باغ اكزومبل يدير راح يدير لوندوسكوبي ولا حاجه، يمدوا له هادو لي تيوب ولا هادو لي سوبو. الور مع الاخر نهضروا على لي ميديكامون تاع لا دياري. اون جينيرال كي نقول لا دياري بزاف ناس يعرفوه سي سميكتا ديوسميكتيت، سي دي ساشي دو 3 غرام. يستعملوه دونك لا دياري. كاع لي تريتمون هادو اللي نهضر عليهم سي دي تريتمون سيمبتوماتيك. دونك كي تمدهولو قولوا بلي هذا ستان تريتمون سيمبتوماتيك. الا قعدوا لك الاعراض فوق سمانه وانت هكذايا لازم لك اون اكسبلوراسيون. واحد عنده لا دياري سميكتا 3 فوا بار جور، وفي الديبي كي تكون لا دياري بزاف تقدر تدوبلي لا دوز. سميكتا لازم تعرفوا عليه بلي ينقص من الامتصاص تاع الادويه. دونك اذا تاخذ دوطر ميديكامون مع سميكتا لازم تسنى ساعتين مور ما شربت سميكتا باش تاخذ الادويه تاعك. موليكول بور لا دياري سي لا لوبيراميد، نعرفوها سو لي نون دو ايموديوم ولا ديميبرا ولا دياغيل. سي دي جيلول دو 2 ميليغرام. هذه لي في تاعها رالونتي لو ترانزيت، دونك راح تقل عمليه الهضم. لو مود دومبلوا تاعها كي تكون عندك لا دياري تشرب 2 جيلول ومن بعد كتولي تشرب اون جيلول اشاك فوا دير اون دياري سون ديباسي لي 8 جيلول بار جور. عندنا ثاني لا موليكول غيسيكادوتريل اللي نعرفوها سو لي نون دو تيورفون ولا تيوبام ولا ديارفون. سي دي ساشي دو 10 ملغ بور لي نوريسون ولا 30 ملغ بور لي زونفون. هذه ثاني تستعمل الاعراض تاع لا دياري عند الاطفال. اون بو لا دوني 4 فوا بار جور لو بروميير جور ومن بعد 3 فوا بار جور لي جور كي سوي بوندون اون سيمين. دونك نوتر موليكول سي نيفيروكسازيد، نعرفوها سو لي نون دو ارسيفوريل ولا ديسونتيل ولا ايفيروكسازيد. فورم غالينيك تاعها سي لي جيلول دو 200 ملغ ولا سيرو. هذا سي نوتي سيبتيك انتستينال، يمدوه ان جينيرال كي تكون لا دياري دوريجين بكتيريان 4 فوا بار جور بوندون 7 جور. لازم وكي تشربوا لازم تشربوا هذا مع كاس كبير تاع الماء. كاين حاجه واحده اخرى نهضرها على سورتو لي زونفون كي تكون عندهم لا دياري بزاف، لازم تمدوا لهم الاملاح. الحاجه الاولى اللي تمدوها للاطفال ولا لي بيبي ولا لي نوريسون كي تكون عندهم لا دياري هي الاملاح. دونك لحقنا لافان، يعطيكم الصحه، دعونا الباب يبرا ان شاء الله، وديروا جيم، ديروا ابوني، وتفرجوا لي زوتر فيديو في لا بلاي ليست تاع الخدمه في لا فارماسي. بون نوي.